ازيكم عاملين ايه؟ عربية البيتلز او الخنفسة زي ما بنقول عليها اكتر عربية مبيعا على مستوى العالم من سنة 1938 ل 2003. 21 مليون ونص عربية اتباعوا. العربية المقربة لقلب المصريين، مش المصريين بس، ده لكل العالم، وهي اتصنعت عشان السبب ده، عشان تكون عربية الشعب اللي موجودة مع كل الناس. بس للأسف زي ما كل قصة نجاح عظيمة وجميلة ليها جانب كيوت وجميل ويدعو للتفاؤل، برضه بيكون ليها جانب مظلم، جانب سوداوي للأسف. فإيه هي قصة النجاح العظيمة دي؟ وإيه هي الجانب السوداوي ده؟ فقبل ما نبدأ جهز قهوتك أو مشروبك المفضل ويلا بينا نبدأ. سنة 1934 أدولف هتلر كان عاوز يصنع عربية ألمانية، عربية للشعب الألماني، بسبب إن الشركات الأمريكية هي اللي كانت مسيطرة على سوق السيارات في الوقت ده، زي فورد وعربياتها موديل تي. فجاب العظيم فرديناند بورشا، الأب الروحي ومصنع عربيات بورشا فيما بعد، وقال له والله عايزين نصنع عربية للشعب الألماني. فرديناند بورشا بقى في الوقت ده في موقف لا يحسد عليه إطلاقا. أدولف هتلر أقوى رئيس دولة في وقتها طالب منه حالا تصميم العربية كامل متكامل. معلومة جانبية بس عشان تكون فاهمها، تصميم العربية بس شكل العربية بياخد سنين، زائد التصميم الداخلي من موتور وفتيس وتكييف وغيره بياخد وقت اكتر. من الاخر العربية بيخش لها في 10 سنين او فيما فوق. العربية دي بقى اتصممت من الزيرو وبدأت انتاج في 4 سنين بس، ومن الاسف هنا اخترعوا الديدلاين. دلوقتي بورشا محطوط له ديدلاين مش طبيعي. يعمل ايه وقتها؟ راح بص على شماله ويمينه، لقى تصميم عربية جاهز اسمه تاترا في 570 في جمهورية التشيك اللي جنبه. راح ما اعتمدش، خد التصميم العربية بأنظمة التكييف اللي جواها والفتيس والموتور بالظبط بدون مبالغة، خدها كوبي بيست. الشيء اللي يضحك اصلا ان عربية تاترا في 570 اصلا كانوا سارقين تصميم العربية من مصمم نمساوي اسمه بيلا بارني. من الاخر كلها حراميه في بعض يابا. طبعا انت هتوقفني دلوقتي وتقول لي ايه يابا، ايه هي الدنيا هلهلي، ما يرفعوا عليهم قضيه ويحبسوهم وقتها وخلاص، العالم ده فيه قانون. اقول لك كلامك صح، العالم فيه قانون، بس للاسف عشان شكلك كنت مفوت ماده التاريخ يا باشا، او مش بتذاكرها كويس. فلو كنت صاحي ومفوق وقتها كنت عرفت ان التاريخ ده بعده بكام سنه المانيا غزت جمهوريه التشيك اصلا. بس عشان الخير لازم ينتصر في الاخر، واللي ليه حق بيرجع له. بعد ما الحرب العالميه خلصت والمانيا استسلمت، بيلا بارني رفع عليهم قضيه، وشركه تاترا برضه رفعت عليهم قضيه وكسبوها هما الاثنين، وفولكس فاجن دفعوا التعويض. المحرك كان موجود في عربيه البيتلز كان محرك ديزل نوعه بوكسر بسعه 1.3 لتر، وهي وقتها كانت اسم على المسمى اصلا خنفسة. كانت بتتسارع من الصفر ل 100 كيلو في دقيقة كاملة، بسبب ان عامل مقاومة الهواء بتاعها 0.48، واحنا لو كنا بنتريق على السرعة عشان عامل المقاومة بتاعها 0.35. يلا ربك ما بيسيبش حق حد. لو ما تعرفش ايه هو عامل المقاومة ده وايه لازمته، هسيب لك رابط الحلقة في الاي اللي فوق. واستمر انتاج العربية العظيمة دي لحد سنة 2003 بعد ما انتجوا منها 21 مليون ونص عربية. سبب وقف الانتاج هو قله الطلب عليها، بعد ما كان بيطلب 1,300,000 عربيه ل 30,000 بس في 2003. قررت شركه فولكس فاجن تطلع عربيه الخنفسه على المعاش وتحطها في متحف الشركه. وقتها انتجوا منها 3000 عربيه بس وسموهم ليميتد اديشن. مش بس كده، شركه فولكس فاجن عملت اعلان وداع عظيم لعربيه البيتلز، هسيب لكم لينك الفيديو في الديسكربشن اللي تحت. ده كان كل حاجه محتاج تعرفه عن عربيه البيتلز، من تاريخها المظلم اللي بدات بيه لحد النهاية العظيمة لواحدة من أفضل وأجمل السيارات اللي جم في تاريخ العربية اللي كانت حلمي أنا شخصيا وأنا صغير وغير كتير. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وانزل قولي رأيك تحت في الكومنتات. سلام.